Stanley SquarePants. ياك شو واحد بعت لي بواطة. ايش ثقيلة. يا درا واش كاين لداخل؟ السلام عليكم. ضيق في هذيك البواطة. وليد عمي ستانلي. وليد عمي سبونج بوب. واش جابك لعندي لتحت البحر؟ عمنا الكبير كاع قال لي لازم نجي نزورك، وعندي واحد الرسالة عطاها ليه باش تقراها. هاي لك. هاك. وليد خويا سبونج بوب بعت لك ال cousin تاعك ستانلي باش يسكن عندك، parce que جايح وتشخلولي يخنتش بزاف وما قدرتش نسوبورتيه وكرهت منه، وقلت بالك تقدر تسقمه. المرسل عمك. قبل ما تكملوا الفيديو ماذا بكم تشتركوا في هذه القناة وتفعلوا زر الجرس وتدخلوا في الوصف تلقاو قناتي ال deuxième، شوفوا ممكن تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنسوش تشتركوا فيها هي تاني. ايه مرحبا بك ستانلي، داري الاناناس هي دارك. يا عندك فريجيدير تاعك وحدك، في دارنا ما يخلونيش كاع ندنا ليها. واو. Bon au moins هكذا ماشي لازم نقيها. راك مليح لداخل. يا خو الدوش تاعك كتر من هايل، ما تقوليش هذا. كنت حندوش على كل حال. تلفزيون عمي ما كانش كاع يخليني نشوف تلفزيون ولا نقرب ليه. علاه؟ على جال هكا. شنو هذا؟ ما كانش كاين les chaînes بزاف déjà، معليش. يا انت تخدم في مقر مشهد سلطة. انا ماشي برك نخدم تما، انا نائب المساعد المدير العام والمسؤول على شوية حاجات. هذا انا نفتح الباب، هذا انا نخدم serveur، هذا انا تاني نقي. Bon normal. وشكون هذا؟ كيفاش شكون هذا؟ هذا انا نخدم في سلطة برجر. بصح شحال هايلة الخدمة. بصح.